قبل ما نبدأ صلى على النبي. وقصتنا النهاردة عن طالب ضعيف بيتعرض للتنمر وبينتحر، فبيدخل جوه روح زعيم عصابة وبينتقم ليه. فيا ترى ينجح في الانتقام ده ولا لا؟ ده اللي نعرفه. بس لو أول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي، وما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير، ويلا نبدأ. الجزء بيبدأ مع يون اللي بيشوف ان في عصابة بتخطف امه، وبيروح بيحاول يدافع عنها وبيضربه، وكمان بينضم لسك يونغ، وبالفعل بيروح يتحاربوا ونغ مش عارف ايه اللي بيحصل. وعلشان كده الصاج بيكون عاوزه يقفل الباب عشان يمشوا ويسيبوهم بقى، بس نونغ بيقرر انه يهرب منهم اصلا لما بيشوف انهم عايزين يخلصوا عليها. فهنا يون بيكون بيحاول يحارب الشخص ده علشان هو اقوى منه، وبيبدأ يستخدم عقله، في حين ان سك يونغ بيفضل يحاول ان يفوق امه، بس بتلموا عليه بيضربوه طبعا. وفي وسط ما يون بيكون في الشخص ده بعد ما ضربه، بيلاقي ان سكونغ بيتضرب، وعلشان كده بيروح يدافع عنهم وبيضربهم كلهم. ولما بيكون هيحاربوه بالسكين الشرطه بتيجي وبيهربوا على طول. فهيوم بيكون عاوز سكونغ يتعلم الدفاع عن نفسه الاول، ومش بيصدقوا في اللي حصل ده، فبيعدي الوقت وبيروح يهتم بامه في المشفى. والخادمه عايزه انه يروح عشان الامتحانات، بس يوم بيقرر انه يفضل هنا، وبيكون عاوز سكونغ يروح عشان ابوه. بس هنا المحققين دول بييجوا وبيكونوا عاوزين يحققوا في اللي حصل ده، بس بيلاقي ان هيون عارف حاجات كتير عنهم، وبيكون عاوزهم يعدوا الموضوع، بس بيستغربوا منه. فبيروح يعطي المال لسكيونغ عشان يعالج جروحه هو، وبيطلع يتكلم معاهم وبينكر ان امه ما عندهاش اي اعداء، وبيفضلوا يسالوه عن اللي عايزين ياذوها. فبيفتكر في ان اكيد دي لكيونغ، وبيفتكر وقت ما كان معاه وهددها، وبيقول ان دي ما كانتش خطف. وبيكون بيفكر يقول عن لكيونغ، بس بيتراجع بيقول انه قطاع الطرق اتخانقوا معاه علشان كانوا عايزين يقفوا قدام بيته، ولما امه طلعت فقدت وعيها وخلت تستريح شويه في العربيه. وده غير كلام البلاغ ان في شخص بلغ ان في ناس هيخطفوها اصلا، بس يوم بينكر ده وبيكون عاوزهم يسحبوا التقرير اللي وصل ليهم، وبيخلوهم يستغربوا كتير وناويين يحققوا تاني في القضيه لو شافوا انها غير كلامه، ويحولوها لقضيه جنائيه ويحققوا في الموضوع. فبيعدي الوقت وسكونغ بيلومه علشان كان لازم ما يسحبش القضيه، عشان لازم يعرفوا مين الاشخاص دول ويمسكوهم عشان ما كانوش قطاع طرق عاديين. فيوم بيشوف اعلان شركه ابوه بيقول ان لو شرطه حققت هتعرف عن لكيونغ وانها شغاله مع ابوه، وبكده يعرفوا ان هيون هو الابن غير شرعي لابوه. وبيعرف سكيونغ في ان لو شرطه عرفت فحياه هيون هتتغير كليا، وده مش هيكون في مصلحته خالص، وبيوعده انه مش هيعمل له حاجه ومش هيخليه يتاذى، وانه وقتها يعاقب الاشخاص دول بطريقته زي ما كان بيعمل، وبيخليه يضحك وناوي يروح ويعالج وشه المتصاب ده. وبيلاقي انه بيتالم من اللي حصل له اصلا، فبيروح البيت وبيروح يعرف ابوه باللي حصل، وانه قطاع الطرق هاجموه وما شافوهوش خالص، وعلشان كده بيقرر ابوه انهم يروحوا سوا عشان لو عرف وشهم هيعرفهم. وبيروح يوديه في المكان ده اللي ما فيهوش كاميرات مراقبه. وسكونغ بيكون خايف كتير من ابوه اصلا، وبيروح ابوه اللي هو متضايق عام بيشوف الارض والعشب، وبيلاقي ان ما حصلش اي خناقه عليه، وبيعرف انه كذب عليه ومش عارف ايه اللي حصل له وليه اتخانق كده، علشان هو كان بيراقبه. وده اللي سكونغ بيكون مش في وعيه خالص، وده وسط ما ابوه بيكون بيلوم فيه على اللي بيحصل، بس بيتصدم لما بيغمى عليه. فبيعدي الوقت وبيروح يهتم بيه وهو في المشفى، ولما بيمشي سكونغ بيفوق على طول، وبيلاقي انه متركب له محاليل، وابوه بيطلع بيلاقي ان امه قلقانه كتير عليه، وبيكون ده حصل له بسبب التوتر، وبتلومه عشان هو ازاي لسه بيعامله بقسوه كبيره كده، وعايزه يهدى ويعامله كويس، وانها لما ترجع كوريا تهتم بيه. وبرغم كده بيكون شايف انه بيعمل ده علشانه وبيقفل في وشها. فيوم بيكون بيهتم بامه وسكيونغ بيشوف وبيلاقي التوتر اللي حصل ومش عارف ده بيحصل في حياته ليه اصلا. فبيعدي الوقت ويوم بيمضي على صاحب القضيه، والمحقق بيقول له انه لقى الموضوع مش طبيعي خالص، وكان عاوز يشوف وشهم بس كاميرا المراقبه بيته متعطله، وده بيصدم هيون ومش بيركز مع المحقق اللي عاوز يعرفه اي معلومات جديده، وبيمشي. وبيقرر في انه يتحدى لكيونغ، وبيروح يرن على اوكل البناء واللي بينكروا انها بتشتغل هناك رغم انه متاكد، وبيفكر في الزياره اصلا. وبيلاقي امه وهي مش في وعيها، وشايف ان اللي حصل ده اكيد كان صعب على هيون، وفهم حياته كانت عامله ازاي كده ليه. فبيروح يقعد مع الخادمه اللي بتعرفه ان مرتبها بيوصل من اوكل البناء، ولكيونغ بتتصل عليها وبتعرف ان اللي حصل ده منها علشان في حقد جواها تجاه امه، وبيكون مفيش حد بيعرف رقمها علشان هي بتتصل من ارقام مختلفه في كل مره. ولما بيرن على الرقم بيلاقي انها بره الخدمه، وده عشان محدش بيعرف يوصل لها خالص، وحتى مع وجود الحراسه فشايف ان الرجاله دول هيرجعوا تاني ولازم هو اللي يلاقوهم الاول. فبنروح للكيونغ اللي بتجتمع مع دونغ وجونغ وباقي زمايله، وبتاسف لها على اللي حصل وبتلومه علشان ازاي ما يعرفش يعمل ده، وعلشان كده دونغ بيكون عاوز يعمل ده، وشايف ان الولد اللي كان معاهم وهرب هو اللي خانهم. فبيعدي اليوم مع يون اللي مش بيعرف يوصل لهونغ خالص، وبيلاقي ان الكل بقى بيمشي تحت قوانين هيون، وبيخلي الكل متساوي في الفصل،
وبيجبروا مع ده بالفعل، وكل الطلاب بيستغربوا من التغيير الكبير ده، وبيروح بيلاقي ان هيون في كدمات في وشه وبيستغربوا منه، بس بيقول ان في قطاع طرق طلعوا عليه وعرف يتخلص منهم، وبيتكلم على الامتحانات معاهم وعايزين يخرجوا شويه، وبيعرض على هيون انه يروح معاهم في مقهى مجنون، وبيستغرب كتير من تسميتهم الحاجات دي، وبيضحكوا عليه كتير، وبيلاقي انه بيفكر في اللي حصل وبيتحرج علشان هو ما كانش معاه اصحاب قبل كده وعاوزهم يعلموه، وعلشان كده بارك بتعرض عليه انها تساعده بالفعل ويكونوا اصحاب كلهم مع بعض، بس بيستغرب ان سكيونغ ما جاش الفصل، وعلشان كده بيروح يقابله وبيعرفه انه كان في المشفى، وبيطمنوا على كل حاجه في الفصل وعاوز يرتاح شويه من المدرسه، وبيتفقوا على المقابله، ويوم بيلاقي ان الطلاب دول بيختصروا كل حاجه الايام دي وبيكونوا اتقربوا من بعض بالفعل، فيوم بيروحوا بتكون الخادمه بتهتم بيه ومحضره ليه الاسماك اللي ريحتها وحشه كتير، وبيقرر يروح ياكلها نيه اصلا، وبيفرح بيها جدا ومش عارف هو قادر ياكلها ازاي اصلا، وبتستغرب منه جدا ومش عارفه ايه اللي حصل له من وقت الحادث، فبنروح لهونغ اللي بيكون واقف متردد يروح ليون ولا لا، وبيروح يسال السائق عن اللي حصل عشان شاف شاحنه قبل ايام، وطبعا السائق بينكر ده وبيكون هونغ مش عارف وبيخبوا عنه، فبنروح لهيون اللي بيكون ماشي وبيتقابل مع سكيونغ وشايف انه اتحسن كتير عشان عمل زي ما قال له، ولما بيشوف ضوافره بيكون خايف عليه وعارف ان اكيد حصل له حاجه، بس سكيونغ بيرفض يعرفه وبيضيع الكلام علشان يروح يدرسوا بعد الايام اللي ضاعت منهم دي، وبالفعل بيروحوا، بس فجاه سكيونغ بيطلع وبيكون محبط جدا، وعلشان كده يوم بيروح له وبيستغرب انه واخد اجازه كده، وبيقولوا ان الشرطه هتيجي للمدرسه عشان ابوه اكيد قال لهم وكذب علشانه ومرضاش يقول الحقيقه، بس يوم بيتاسف ليه علشان هو اتورط في اللي حصل ده بسببه وعاوز يعرف ايه اللي حصل معاه واللي خلاه يقلق كده، فانا بيكون ابوه جاله معلومات عن هيون وقرر يشوف هويته ويقرا عنه، فيوم بيروح يعرفه في انه لازم يتعلم ازاي يدافع عن نفسه اكتر من كده، وبيروح عشان يعلمه ازاي يروح ويضرب اللي قدامه وعاوز يتابع الخصم اكتر من اي وقت، وبيعلمه ازاي يعمل ده، وبالفعل بيكون بيعلم فيه بشكل اسرع من اي وقت قبل كده، فبوبو يشوف ان يون طفل غير شرعي ودرجاته مش كويسه واتقربوا من بعض الفتره الاخيره وبيستغرب، فنسيكيونغ بيكون بقى احسن بكتير وشايف ان ابوه مش عاوز يكون كده وعاوز يكون شاطر في الدراسه وخلاص، ويون بيفضل يعرفه عشان يتدربوا سوا، وبيلاقي ان هونغ متابعهم هما الاتنين اصلا، وبيتصدم في ان يون بيعيش هنا، فبيروح يقعدوا في المقهى وبيقرر يون ان يعزمهم على مشروب، ولما بيمشي بيتكلم مع سكيونغ على انه كان شافه وما عبرهوش وانه هنا عشان هيون بيضايقه، وكان متفاجئ لما عرف ان ده بيته بس بينكر، ولما سكيونغ بيشتمه بيتعصب عليه وبيقوم يزعق في المكان، وهيون بيجي وبيستغرب منه وبيجيب لهم مشروبات وعاوز يقعد وانه يعدي اللي حصل ده ويبقى يجي للمدرسه، وبيلاقي انه بقى متقرب من سكيونغ، فبيتكلم معاه لانه سمع الشرطه كانت في بيته، وهيون بيقول ان لغى تقرير الشرطه وده بيصدم هونغ وبيكون خايف بشكل كبير من اللي حصل اصلا، وبياكل وبيشرب كل حاجه قدامه كده وده علشان ما اكلش من زمان، وهيون بيستغرب منه جدا وبيقرر انه يعزمه على الطعام، وبالفعل بيروحوا البيت وبيشكر الخادمه على تجهيز الطعام وبيقرر يخليه ياكل، ومن هنا بيروح ياكل كل حاجه قدامه حرفيا، وبيكون عاوز ان سكيونغ يروح، وهونغ بيقول له انه عاوز يفضل في بيته وينام النهارده علشان بيته فقير وبارد وحياتهم صعبه على عكس حياه كل واحد فيهم، وعلشان كده بيقرر هيون ان يخلي هونغ يبات عنده، وعلشان كده سكيونغ بيقرر يفضل معاهم ويقول لابوه ان هيبقى مع عمه اللي رجعت من انجلترا، وبيتصدم هما تلاته من بعض، فبيعدي الوقت وهونغ بيروح يعرض عليه انه يفضل هنا الايام علشان هما بقوا اصحاب، بس يوم بيكون شايف انه اذاه كتير زمان ونشر فيديوهات على النت وكانوا بيتنمروا على يوم كتير ولسه لغايه دلوقتي كل فاكر اللي حصل، وهونغ شايف انه ما عملش غلط بس يوم بيعرفه انه اذاه وكان هيخليه يموت وان في شخص هيموت قريب بسببه وانه بكده هو قاتل، وعلشان كده هونغ بيتعصب وبيقرر انه يمشي لبيته احسن علشان يوم بيتصرف كالمجنون وبيطلع عشان يدخن، بس سكيونغ بيروح له وده بيعصب هونغ ومش عارف هو مالهم، وسكيونغ شايف انه مش كويس عشان هيفضل في بيت هيون، وهونغ بيكون مش همه عيلته او ابوه وبيرفض يجي جنبه رغم ان سكيونغ بيستفزه بكل اللي حصل، وبيعرفه انه جه لهيون عشان يتاكد من اللي حصل وكان خايف من الشرطه، بس بيقول ان هو اللي خطف ام هيون وشافه وهو بيهرب يومها، وطبعا هونغ بينكر ده بس سكيونغ بيروح يهدده بالقتل، وهيون بيجوا بيمسكه وبيكون عاوز يقابل الرجاله دول، فبيعدي اليوم وهم رايحين وبيفضل سكيونغ يشتم هونغ بالانجلش، واللي طبعا هونغ بيكون مش فاهم اي حاجه، وهيون بيسكت
سكته لما بيتعصب على طول. فنروح لسكيونغ اللي بيفكر في شخصية هيون وان ليه ممثل بديل، وبيفتكر نتيجة التحليل وبيفكر في اللي حصل. فبنروح لدونغ وجونغ اللي بيوصلوا عصابة كوانغسو، وجونغ بيوقفوا رغم ان دونغ مش عاوزهم يتراجعوا ويرجعوا عصابتهم من جديد ويجمعوا رجالتهم من تاني. وبيروح يشوفه بيفتكر كيم ديوك وبيحزن، فيوم بيفتكر كلام مونغ عن عصابة دونغسو وعن مكانهم، وبيفتكر وبيجمع كل حاجة، ولو عاوز يوصل للكيونغ فلازم يروح للعصابة. وبيروح يودع سكيونغ وكمان السائق وبيستغربوا، فبيروح يستنيهم وفجأة بيجوا من وراه وبيخطفوه. وبالفعل بيروحوا بيحلل المكان والاشخاص وحجمهم كمان، ولما بيكشفوا وشه بيتفاجئ من دونغ هو اللي قدامه وبيتصدم كتير منه وبيروح له، وجونغ بيضحك على جراءته وبيستغربوا من بعض كتير. والجزء بيخلص على هنا. فيا ترى هيون او اقدر اقول كيم ديوك هيعمل ايه؟ ده نعرفه الجزء الجاي. فما تنسوش اللايك وتشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس يا حلوين. سلام.